ظهرت الديانة المسيحية مبكرا في أوروبا، وبالرغم من الاضطهاد الذي تعرضت له، إلا أن الظروف السياسية والإدارية التي أحاطت بالإمبراطورية الرومانية، بالإضافة إلى التسهيلات التي قدمها الإمبراطور قسطنطين، مكنها من الانتشار بسرعة، حتى أصبحت في القرن الرابع الميلادي الديانة الرسمية للإمبراطورية. بدأت المسيحية تأخذ مكانها في المجتمع الأوروبي وتتوسع في أملاكها، الأمر الذي دفعها إلى إيجاد تنظيم ثابت للإدارة. كان منصب البابوية أحد هذه التنظيمات الذي لم يكن موجودا أصلا لا في الديانة المسيحية ولا في التنظيمات الإدارية الرومانية القديمة. إلا أن السرعة التي انتشرت بها المسيحية وامتداد نفوذها على مساحات واسعة من أراضي الإمبراطورية جعلها تحاكي التطور الإداري الروماني لتسهيل عملية السيطرة والتنظيم على أتباعها وأملاكها. هكذا ظهر التنظيم الكنسي، وعلى رأسه البابوية التي أصبحت منذ نشأتها تمثل أحد مراكز القوى في الغرب الأوروبي، حتى أنها تصدرت بعد انقسام الإمبراطورية الرومانية إلى شرقية وغربية، وأصبحت قوة دينية وسياسية فاعلة في الغرب الأوروبي، واستمرت حتى الوقت الحاضر. ظهرت المسيحية في أوروبا في منتصف القرن الأول الميلادي على يد التلاميذ والرسل الذين تشتتوا في كل أرجاء الإمبراطورية الرومانية، مما أتاح المجال أمام المسيحية أن تنتشر انتشارا حثيثا، بحيث لم يكد ينتهي القرن الثاني الميلادي إلا وكانت كل ولاية من الولايات الرومانية المطلة على البحر المتوسط تضم بين جنباتها جالية مسيحية. وقد قامت هذه الجاليات ببناء وتأسيس الكنائس التي انتشرت في كل مدينة وقرية رومانية. بالرغم من الاضطهاد الذي تعرضت له المسيحية في بداية انتشارها، إلا أن زيادة عدد أتباعها من رعايا الإمبراطورية سرعان ما أدى إلى الاعتراف بها كديانة رسمية للإمبراطورية الرومانية مع نهاية القرن الرابع الميلادي. لقد كانت الظروف التي أحاطت بالإمبراطورية الرومانية من أكبر العوامل التي ساعدت على سرعة انتشار المسيحية في كافة بقاعها، فاتساع شبكة الطرق بين أطراف الإمبراطورية الممتدة وخضوعها لسلطة مركزية ساعد على انتقالها بسهولة بين المدن والولايات الرومانية، فضلا عن الأمن والسلام الذي ساد ربوعها، وكذلك نشاط التبادل التجاري بين مختلف أجزائها، مما سهل في انتقال الأفكار والمعتقدات بسهولة بين أرجاء الإمبراطورية، وبالتالي انتشار المسيحية ووصولها إلى أقصى أطراف البلاد بسرعة فائقة. كما كان للاهتمام الذي أبداه الإمبراطور قسطنطين الكبير بالكنيسة أثر كبير في تاريخها، إذ قام سنة 313 بإصدار مرسوم معلنا فيه حياد الإمبراطورية الرومانية بكل ما يخص شؤون العبادات أمام جميع الديانات على أرض الإمبراطورية، منهيا بذلك سنوات من الاضطهاد الذي مورس ضد المسيحيين، حيث ألغى الإمبراطور العقوبات المفروضة على الكنيسة وأعاد لها أملاكها المصادرة. جعل الإمبراطور قسطنطين من سلطته الأرضية صورة من السلطة السماوية، إذ اعتبر نفسه مفوضا من الرب، مما دفع الكنيسة إلى أن تعتبره كاهنها الأعلى، على اعتبار أنه الآمر الناهي لكل الأديان في مملكته، لذلك خلعت عليه لقب الحبر الأعظم كزعيم لرأس الكنيسة. لقد لعب هذا اللقب دورا كبيرا في رسم الزعامة الدينية للديانة المسيحية، التي بدأ يتعاظم مركزها اتجاه الحياة السياسية والاجتماعية، إضافة إلى مكانتها الدينية. كانت الكنيسة المسيحية في عصرها الأول تمتاز بالبساطة المطلقة، حيث لم تتعدى العلاقة التي كانت تجمع بين المجتمعات المسيحية المختلفة رابطة الإيمان بالدين المسيحي. لقد كان النظام الرئاسي للكنيسة غير موجود، إذ بدأت السلطة الكنسية نظامها بشكل تقليدي، اعتاد فيها الرعية على إطلاق تسميات مختلفة على رجال الدين مثل الرسل والأنبياء، وعندما زاد عددهم أخذوا يلقبون بالمعلمين، مما أوجد نظاما مبسطا يقوم أساسه على الوحدة الجغرافية،
في كل مجتمع مسيحي منها أسقف يساعده فريق من القساوسة والشمامسة. ولم يستدعي هذا التنظيم المبسط القائم على نطاق ضيق داخل المجتمع المسيحي وجود هيئة كنسية تمثل سلطة دينية ذات نفوذ قوي وفعال في الحياة العامة، وخاصة إن للكنيسة قانونها الخاص الذي تمارسه بشكل مباشر على نواحي الحياة الاجتماعية كالزواج والدفن. مع مرور الزمن، بدأت تظهر على رأس الكنيسة المسيحية 5 مراكز كنسية في روما وبيت المقدس والإسكندرية وأنطاكية والقسطنطينية، حيث استطاعت كل مدينة أن تكتسب أهمية خاصة بها، فكان لابد لهذه المدن من وجود نظام إداري للكنيسة ينظم أمورها، مما أدى إلى ظهور النظام الكنسي القائم على التفرغ والتخصص في سبيل تحقيق أهداف الكنيسة الدعوية. وقد تمثل النظام الكنسي فيما عرف بالدرجات الكهنوتية التي تتكون من 3 درجات: درجة الأسقفية، وهي درجة رعاية، ودرجة القسيسية، وهي درجة شفاعة، ودرجة الشماسية، وهي درجة خدمية. وتنقسم كل درجة منها إلى مجموعة من الأقسام تسمى الرتب الكهنوتية. فالأساقفة يمثلون كبار الرؤساء الدينيين في مدن الإمبراطورية الرومانية ويرعون شؤونها، ويدعى أحدهم بطريرك وتعني الأب الرئيس. لذلك استخدمتها الكنسية للدلالة على رئيس الأساقفة، وله السلطة في تعيين الأساقفة وتنظيم الطقوس في أسقفيته. لقد ظهر النظام الكنسي بهذا الشكل المتدرج مقتبسا من ترتيب النظام الإداري السائد في الإمبراطورية الرومانية، وقد أطلقت الكنيسة على هذا النظام اسم الإكليروس، أي النصيب أو الميراث، على اعتبار أن رجال الدين المسيحي كرسوا حياتهم من أجل الرب، فأصبح الرب نصيبهم وميراثهم. بدأ الإكليروس بوصفه راعي الديانة الرسمية في الإمبراطورية بالحصول على الامتيازات كالإعفاء من الضرائب، وحق الحصول على التبرعات والهبات، وكذلك قيام رجال الدين بوظيفة الفصل في المخاصمات التي تنشأ بين أبناء الكنيسة، مما أدى ذلك إلى زيادة نفوذ رجال الدين المسيحي في أقاليمهم الجغرافية تدريجياً، إما بفضل مكانتهم الدينية، أو بفضل ما جمعوه من أموال الصدقات المقدمة من الرعية، أو من الهدايا التي بدأ يغدقها عليهم الملوك والأباطرة. هكذا أخذت ثروة الكنيسة بالنمو والازدياد، وامتلكت الأراضي والضياع الشاسعة التي تحولت بها الكنيسة من منظمة دينية بسيطة إلى هيئة دينية واجتماعية ذات سيطرة واسعة ومركزية. وقد أدى محاكاة الكنيسة للنظم الإدارية الرومانية إلى قيام شخصية بارزة على رأس الكنيسة. كما كان للإمبراطورية إمبراطور يتزعمها، صار الواحد من الأساقفة يجلس على عرشه الأسقفي كما كان يفعل الأباطرة والملوك. كما تشبه رجال الدين بالنبلاء والأمراء، وأحطوا أنفسهم بالأتباع والموظفين خاصة بعد أن أخذوا أدوارهم في القضاء، وأصبحوا على قدم المساواة مع أعضاء مجلس الشيوخ الروماني، حتى جمعت الكنيسة بين الثراء والجاه وقوة الإيمان. بعد أن دب الضعف في الإمبراطورية الرومانية، قام الإمبراطور ثيودوسيوس بتقسيم الإمبراطورية الرومانية بين أبنائه إلى قسمين: القسم الشرقي وأطلق عليه الإمبراطورية البيزنطية، والقسم الغربي باسم الإمبراطورية الرومانية الغربية، منهيا بذلك وحدة العالم الروماني. أثر الانقسام السياسي والجغرافي الذي أصاب الإمبراطورية، فانتقلت العدوى إلى الكنيسة التي انقسمت بدورها إلى كنيسة شرقية وأخرى غربية بسبب الاختلاف بينهما في اللغة، إذ تتحدث الكنيسة الشرقية اللغة اليونانية، بينما تتحدث الكنيسة الغربية اللغة اللاتينية. كما تختلف الكنيستان في طريقة ممارستها للعبادات وبعض الطقوس، كعبادة الأقانيم التي هي عبارة عن رموز وصور تمثل الرموز الدينية المسيحية المتعددة، كصور وتماثيل المسيح والعذراء، وصور القديسين وتماثيلهم. وقد كانت الكنيسة الشرقية تستنكر هذه الأعمال،
بينما تقرها الكنيسة الغربية. وقد وصلت الاختلافات بين الكنيستين حد الأمور العقائدية، وخاصة عقيدتي التثليث والتجسيد. هذا بالإضافة إلى أن الكنيسة الشرقية ومقرها القسطنطينية قد سلمت زمامها للأباطرة الذين ازداد تدخلهم في الشؤون الكنسية وأنظمتها وسياساتها المختلفة، إلى درجة أنه أصبح من العسير وقف تدخل الأباطرة البيزنطيين الذي أصبحوا يحكمونها بنظام القيصرية البابوية عن طريق الجمع بين سلطة القيصر السياسية ومهمة البابا الدينية. أخذت القسطنطينية مكانتها بعد أن قام الإمبراطور قسطنطين ببنائها كعاصمة جديدة لدولته بدلا من مدينة روما، وقد أقامها في منطقة بيزنطيوم على أنقاض مدينة يونانية قديمة على ضفاف البوسفور، وأطلق عليها اسم روما الجديدة، ثم سميت القسطنطينية فيما بعد. زادت مكانة القسطنطينية عند الأباطرة حتى دخلت في تنافس شديد مع روما، وتحول هذا التنافس فيما بعد إلى نزاع عقائدي، وقد استمر هذا النزاع حتى حصل الانشقاق بين الكنيستين سنة 1053. وهكذا سميت كنيسة القسطنطينية بالكنيسة الشرقية أو البيزنطية، وكذلك سميت بالكنيسة الأرثوذكسية واليونانية. أما كنيسة روما فقد أطلق عليها اسم الكنيسة الغربية أو الكاثوليكية، وأحيانا اللاتينية أو الرومانية، حيث أصبحت روما هي السلطة العليا في الغرب المسيحي، وخاصة بعد انهيار الإمبراطورية الرومانية أمام الغزو الجرماني سنة 476. هذا فضلا عن بقاء بابا روما وحيدا لا تنافسه أي قوة في الغرب السياسي، في الوقت الذي كان بعيدا عن سلطان الإمبراطور البيزنطي في القسطنطينية ونفوذه في الشرق. بعد أن أصبحت الإمبراطورية عاجزة عن فرض سيطرتها على الدولة، تمكنت الكنيسة الغربية من التفرد بالسلطة بعد أن جمعت لنفسها ثروة طائلة وأسست لها نظاما ثابتا سمح لرأس الكنيسة في روما أن يطلق على نفسه لقب البابا. وهكذا أصبح البابا هو رأس الكنيسة في روما، وفي الوقت نفسه هو أسقف وبطريرك روما. ولقب البابا مشتق من الكلمة اليونانية بابز، وتعني الأب. ولأن العامة يسمون الأسقف أبا، والأسقف يسمي البطريرك أبا، سمي البطريرك بابا، ثم اقتصر اللقب على أسقف روما بشكل خاص. وقد استمد البابا مكانته من أهمية مدينة روما كعاصمة للعالم الروماني، والزعامة على بقية أسقفيات الغرب باعتبارها أفضل من غيرها من الكنائس. وبفضل تنظيمها الكنسي الدقيق، تحول منصب الكرسي الأسقفي لروما إلى كرسي للبابوية، الذي أصبح أعلى منصب ديني للرعايا الكاثوليك، مما جعلهم يطلقون عليه كذلك لقب الراعي. وهكذا تمتعت البابوية بالسيادة العليا على الكنائس في مختلف بلدان العالم الغربي، ومع ازدياد سلطة البابوية ازدادت مكانة البابا السياسية والاجتماعية. لقد وضع بابا روما نفسه على رأس الكنيسة الكاثوليكية، كما مهد الطريق لخلفائه الذين أصبحوا يعرفون بخلفاء القديس بطرس. وهكذا ادعى البابوات أنهم أصحاب السلطة العليا والوحيدة على المجتمع المسيحي، فأصبحوا يقضون في الخصومات والمنازعات التي تجري بين الكنائس المختلفة من جهة، وبين الرعية من جهة أخرى. وأخذت البابوية تنمو ببطء، ولكن بشكل متين عبر القرون، مما أكسبها مزيدا من القوة والاتساع. شيدت البابوية كنائسها المختلفة في روما ككنيسة القديس بطرس وكنيسة القديس بولس، لربط روما بذكرى القديس بطرس الذي اتخذ منه المسيح صخرة بنى عليها كنيسته. فإذا كان بطرس يمثل زعيم الحواريين، فإن خلفاءه أساقفة روما هم أحق الناس بأن يرثوا زعامة العالم المسيحي. تمسك بابوات روما دائما بفكرة أنهم خلفاء القديس بطرس الذي هو رئيس الحواريين. ويطلق على الحواريين لقب الرسل، لأنهم رسل المسيح الذين اعتمدت على أقوالهم وكتاباتهم التعاليم المسيحية،
لذلك يطلق على منصبهم اسم الكرسي الرسولي، لأنهم الآباء الرسل أو الآباء الكنسيون. وقد مثل الكرسي الرسولي الهيئة العليا لإدارة الكنيسة الكاثوليكية، الذي يترأسه البابا المنتخب من كبار الأساقفة، التي اعترف بزعامتها جميع أسقفيات الغرب في القرن الخامس الميلادي. لقد برزت السيادة البابوية سواء عن طريق تعاظم ثروة أسقفية روما، أو بسبب ممارستها للأحكام القضائية المتعلقة بالمجامع الكنسية، التي يجتمع فيها رجال الدين من كافة الكنائس المسيحية بهدف البحث في المشاكل الدينية المتعلقة بالعقيدة والإيمان، من أجل وضع الحلول وتشريع القوانين اللازمة للتعامل معها. وقد أظهرت هذه المجامع البابا بمثابة الحكم الأعلى أو السيد الأكبر لمختلف الأسقفيات. أدى غروب شمس الإمبراطورية الرومانية عن روما إلى تعاقب الكثير من البابوات من أصحاب النفوذ القوي على الكرسي الرسولي، مما عزز مكانتهم في الغرب الأوروبي. قام البابا داماسوس بترجمة الكتاب المقدس إلى اللاتينية حتى يضمن وجود نسخة موحدة يجمع عليها المسيحيون تحت سلطته، مما مثل البداية الأولى لإبراز مكانة كرسي روما الأسقفي. كما قام البابا سيركيوس باستخدام لقب البابا رسميا في المراسم والخطابات، بعد أن قام بتأليف المراسم البابوية التي تمثل الطقوس المختلفة التي يقوم بها البابا أثناء تسلمه لمنصب الكرسي البابوي، سواء كانت دينية أو دبلوماسية أو اجتماعية. هذا بالإضافة إلى الدور الذي لعبه البابا ليو الأول في إبراز وتعزيز السلطة البابوية، بعد نشره لنظرية البابوية العليا التي تقوم على أن المسيح قد سمى بطرس زعيما للرسل، الذي بدوره نقل زعامته للبابا. في سنة 455 أصدر الإمبراطور فانتينيان الثالث مرسوما يقضي بخضوع كافة أساقفة الغرب للسلطة البابوية في روما. برز النفوذ البابوي بشكل عملي في عهد البابا غريغوري الأول أو العظيم، الذي بدأ وظيفته البابوية بتحصين الأسوار والقلاع وإعداد الجند في وجه الغزو اللمباردي جنوب إيطاليا. وقد حل غريغوري العظيم بممارسته هذه الأعمال محل الإمبراطور بكافة سلطاته السياسية والإدارية والعسكرية، بعد أن اتخذ لنفسه لقب خادم خدام الرب. لم تتورع الكنيسة عن القيام بأي عمل من شأنه تثبيت سلطانها في العالم المسيحي، الذي ظهر في تزييفها للوثيقة التي أعلنت عنها سنة 750 وعرفت باسم هبة قسطنطين، وهي وثيقة موجهة من الإمبراطور قسطنطين إلى البابا سلفستر الأول. وتتكون الوثيقة من جزئين، الأول بعنوان الاعتراف ويقر فيها الإمبراطور بإيمانه بالمسيحية، أما الجزء الثاني فهو بعنوان الهبة، وفيها يتنازل قسطنطين للبابا عن بطريركيات انطاكيا والإسكندرية والقسطنطينية والقدس. كما تنازل قسطنطين عن مدينة روما وكل مقاطعاتها، وكذلك المناطق الغربية للإمبراطورية. كما جاء بالوثيقة أن الإمبراطور سينتقل إلى مدينة القسطنطينية التي بناها، لأنه لا يجوز أن يكون له سلطة في المكان الذي أقام الرب فيه مقرا لزعيم الديانة المسيحية. وبناء على هذه الوثيقة، طالبت الكنيسة بالسيادة العالمية الزمنية والدينية. زادت مكانة البابوية بقدوم الملك شارلمان إلى الحكم، حيث أعاد شارلمان تنظيم المنطقة الخاضعة لسلطة البابا سنة 781، وقام بترسيم حدودها، مما أكسب شارلمان رضا الكنيسة التي دفعت بالبابا ليو الثالث إلى تتويجه إمبراطورا للإمبراطورية الرومانية المقدسة وحاميا للسدة البابوية. أصبح شارلمان رأس الكنيسة الغربية والإمبراطورية المقدسة، القائمة على فكرة إن المسيحية كلها يجب أن تكون دولة واحدة يحكمها البابا والإمبراطور بتفويض من الرب. وبالرغم من الخدمة الكبيرة التي قدمها شارلمان للبابوية، إلا إن خلفاءه من بعده عمدوا إلى التدخل في شؤونها، حيث قام الإمبراطور أوتو الأول سنة 963 بخلع البابا يوحنا الثاني عشر،
فقام رجال الدين بانتخاب البابا بنديكت الخامس دون استشارة الإمبراطور، مما دفع الإمبراطور إلى خلع البابا الجديد وتنصيب البابا ليو الثامن بدلاً عنه. لقد بدأ المذهب الكاثوليكي يأخذ مكانته في الغرب الأوروبي منذ عهد البابا ليو التاسع، بعد أن سلمت الكنيسة في روما سلطاتها للبابا بصفته وريثاً لأقرب حواري السيد المسيح. في سنة 1073 اعتلى عرش البابوية البابا غريغوري السابع، الذي بدأ عمله بالحرص على استقلال الكنيسة ومنع التدخلات الخارجية في شؤونها، وأعاد للبابوية قوتها العليا. إذ أعلن البابا غريغوري مجموعة من الأوامر والتعليمات الكنسية اسمها الإملاء البابوي، من أجل ضبط الكنيسة وإعادة تنظيمها. ومن هذه التعليمات إن البابا وحده من يجمع بين السلطتين الروحية والزمنية، وهو الذي يمتلك سلطة تعيين رجال الدين أو عزلهم، وله كذلك الحق بتتويج الأباطرة وعزلهم. ويكون للبابا حق إخلاء الرعية من الالتزام بالعهد والولاء لحكامهم، وليس لأحد أن يلغي قرار البابا. وهكذا ظهر الإملاء البابوي كقانون كنسي دائم بأحقية البابا في الزعامة المطلقة، ليمهد بذلك الطريق لفتح صفحة ناصعة في تاريخ ومستقبل البابوية. جاءت أفكار غريغوري السابع انطلاقا من مبدأ إصلاح العالم، التي تخضع بدورها للبابا، لذلك جاهد في تنفيذ إصلاحاته بعزم وصلابة، مما جعله في صدام مباشر مع ملك ألمانيا هنري الرابع، الذي عزله البابا من منصبه، وحرر جميع أتباعه من يمين الولاء والطاعة التي أقسموها للملك، مما دفع الملك للخضوع للبابا طلبا للعفو والمغفرة. وبهذا يكون الملك هنري الرابع قد اعترف بحق البابوية في عزله وحرمانه من رعاية الكنيسة، وهكذا وجد سلاح الحرمان كأداة فعالة بيد البابوية. وفي عهد الإمبراطور فريدريك باربروسا بدأ جهوده لإعادة مجد الإمبراطورية الرومانية المقدسة، وبدأ يدعو لنفسه بالسيادة بدلاً من البابا، حيث أرسل جيوشه للسيطرة على البابوية بالقوة، مما دفع البابا ألكسندر الثالث للاستعانة بالمدن الإيطالية وتشكيل حلف العصبة اللمبردية، حيث تمكنوا من الانتصار على القوات الإمبراطورية سنة 1176. تمكنت البابوية من فرض نفوذها القوي على الواقع المسيحي في الغرب الأوروبي منذ عهد البابا أوربان الثاني، الذي وجه دعوته إلى الأباطرة والملوك وكافة الرعية في أوروبا، من أجل القيام بالحملات الصليبية على المشرق الإسلامي في مؤتمر كاليمونت سنة 1095. وفي عهد البابا أنوسنت الثالث اعتبرت البابوية جميع الأباطرة والملوك هم مجرد أتباع للكنيسة الكاثوليكية، وأن سلطتهم مستمدة من السلطة الإلهية التي هي في عهدة رجال الدين. ازدهرت السلطة البابوية في عهد البابا بونيفاس الثامن، الذي بلغت قوة البابوية في عهده أن ادعى نظرية السيفين، ومفادها أن الرب خلق سيفين يتزعمان العالم، أحدهما السيف الروحي للبابا، والآخر السيف الزمني للإمبراطور. بلغت البابوية قمة نفوذها في القرن الثالث عشر الميلادي، إلا أن الأطروحات الجديدة التي طرحها البابوات أدت إلى تجدد الصراع بين البابوية والسلطة الزمنية، مما عرضها لهزات عنيفة أضعفت مركزها وقلت من سلطانها. أدت نظرية السيفين التي نادى بها البابا بونيفاس الثامن إلى تعرضه للهزيمة العسكرية بسبب الهجوم الذي قام به ملك فرنسا فيليب الرابع، الذي تمكن من السيطرة على مقر البابوية في روما، حيث لم يكتف بالقبض على البابا، وإنما عرضه للإهانة والإذلال. في سنة 1305 قام مجمع الكرادلة البابوي المنعقد في روما باختيار أسقف مدينة بوردو الفرنسية لمنصب البابا تحت اسم كليمنت الخامس. كان مجمع الكرادلة ذي أغلبية فرنسية، مما عرضه لضغوط شديدة من هنري الرابع. رفض البابا كليمنت الخامس أن يضع نفسه تحت نفوذ كرادلة روما وضغطهم، مما دفعه للإقامة بعض الوقت في مدينة ليون،
ثم قام أخيرا بنقل مقر البابوية إلى مدينة أفنيون الفرنسية، مما أوقعها تحت سيطرة ملوك فرنسا لفترة طويلة. بعد وفاة البابا كليمنت الخامس، شغر منصب البابوية لمدة 2 سنين بسبب الخلاف الواقع في اختيار خليفة جديد للبابا الراحل. تم بعدها اختيار البابا يوحنا الثاني والعشرين، وهكذا استمر منصب البابوية أسيرا لمدينة أفنيون، حيث قامت البابوية تحت ضغط الملوك الفرنسيين إلى فرض الضرائب الباهظة على تسلم المناصب الدينية، كما إنها قامت بمصادرة كافة أملاك رجال الدين المتوفين، وتم إعادتها إلى حظيرة البابوية. هذا بالإضافة إلى تجاهل حق الأديرة والكنائس والأسقفيات في اختيار الأساقفة والقسس ورؤساء الأديرة الجدد. حل الخراب في ممتلكات الكنيسة بسبب كثرة الحروب وانتشار اللصوص وقطاع الطرق، الأمر الذي دفع برجال الدين في عهد البابا غريغوري ال11 إلى رفض أداء العشور للكنيسة، مما أدى إلى تفاقم الصراع بين رجال الدين والبابوية، نتج عنه ما عرف باسم الانشقاق الغربي للكنيسة الكاثوليكية. بعد وفاة البابا غريغوري ال11 حدث الانشقاق الكبير في الكنيسة الغربية، نتيجة لاختيار البابا أوربان السادس المدعوم من فرنسا لكرسي البابوية، مما أدى إلى اعتراض الكثير من رجال الدين، معتبرين عملية الانتخاب جرت تحت التهديد، وهو ما دفع المعترضين إلى اختيار كليمنت السابع كبابا لهم، وهكذا انقسمت الكاثوليكية إلى معسكرين. ولتطويق الأزمة، اتفق الطرفان على عزل البابوين أوربان وكليمت، وانتخاب إسكندر الخامس، الأمر الذي رفضه الطرفان، مما جعلهم يسارعون إلى عقد مجمع كونستانس، الذي تمخض عنه عزل جميع البابوات السابقين وانتخاب البابا مارتن الخامس، منهيا حالة الانشقاق الحاصل، حيث عاد البابا إلى مقره في المدينة المقدسة روما. شكل الانشقاق الغربي منعطفا فاصلا في تاريخ البابوية، حيث بدأت الكنيسة تشعر بالخطر بسبب ظهور حركات الاحتجاج المطالبة بتقليص صلاحيات الكنيسة، مما دفع البابا يوليوس الثاني سنة 1506 إلى تأسيس قوات عسكرية من أجل حماية الكرسي البابوي، وقد أطلق على هذه القوات اسم الجيش البابوي أو الحرس السويسري، وذلك بعد أن كانت البابوية تعتمد على الجنود المرتزقة للدفاع عن كيانها والقيام بحروبها المختلفة. أدى ظهور عصر النهضة في أوروبا إلى ولادة الفكر الغربي من جديد، والبعث في حركة شاملة، واتجاه جديد في تفكير الناس وأعمالهم ومعيشتهم، إذ شكلت الحركة الفكرية وما صاحبها من اختراع الطباعة إلى ظهور حركة الإصلاح الديني سنة 1517، حيث أدى انتشار الطباعة إلى توزيع الكتاب المقدس على كافة فئات المجتمع المسيحي، وبالتالي القضاء على عملية احتكار رجال الدين لنصوص الكتاب المقدس وتفسيره. نتج عن حركة الإصلاح الديني خروج الكثيرين من أتباع الكنيسة عن طاعة البابا، وخاصة بعد ظهور حركة الإصلاح البروتستانتي على يد الألماني مارتن لوثر، الذي شرع بحركته مناديا بالإصلاح الديني للكنيسة، حيث قام لوثر بتشييد الكنائس الوطنية التي لا تتبع للبابا في روما، وطالب بالسماح لرجال الدين بالزواج، وحرم البيع والمتاجرة في صكوك الغفران، ودعا إلى الاكتفاء بالكتاب المقدس ليحصل البشر على الخلاص. وفي فرنسا قاد جان كالفن حركة الإصلاح الديني متأثرا بأفكار لوثر الإصلاحية، وترجم الكتاب المقدس إلى الفرنسية باعتباره المصدر الوحيد للدين المسيحي، كما ألغى كل الشعائر والطقوس داخل الكنيسة. وفي سنة 1534 انفصلت كنيسة إنجلترا عن السلطة البابوية بدعم من الملك هنري الثامن، الذي أصبح بعد الانفصال رئيسا للكنيسة الإنجليزية بدلا من بابا روما، ومن ثم أطلق عليها اسم الكنيسة الإنجليكانية، التي أصبحت بعدها خاضعة للتاج الملكي، ويعد أسقف كانتربري أعلى سلطة دينية في الكنيسة الإنجليكانية حتى الآن.
قامت الكنيسة الكاثوليكية ردًا على حركة الإصلاح الديني بحركة الإصلاح الكاثوليكي بهدف مقاومة الإصلاح البروتستانتي. ولقد تجلت الأصولية المسيحية في الرد على الخارجين عن سلطة ونفوذ الكنيسة الكاثوليكية بأن قامت البابوية بتأسيس جماعة اليسوعيين التي ترفع شعار الطاعة الكاملة لرؤساء الكنيسة الكاثوليكية لمواجهة الفكر البروتستانتي. هذا بالإضافة إلى إنشائها محاكم التفتيش بهدف مطاردة أتباع البروتستانتية. أوجدت حركة الإصلاح الديني انقساما في الخريطة الدينية لأوروبا، وخاصة الانقسام بين الكاثوليكية والبروتستانتية، الذي أدى إلى صدام ديني عنيف بين الدول البروتستانتية والكاثوليكية في أوروبا. نشب عنها الحروب الدينية التي عرفت باسم حرب 30 عاما، التي لن تنتهي إلا بعقد صلح وستفاليا سنة 1648. أسفر صلح وستفاليا عن وقف الحروب والنزاعات المذهبية بين البروتستانت والكاثوليك، حيث يكون لكل المسيحيين الحرية في اختيار المذهب الديني الذي يرغبون به. كما عمل مؤتمر الصلح على إنهاء النزاع بشأن أملاك الكنيسة، فالأملاك تؤول إلى كل من البروتستانت والكاثوليك. تمكنت عملية الإصلاح الديني من زعزعة ولاء الكاثوليك الديني للبابا، كما أدت إلى سقوط العصمة التي تدعيها البابوية، وكذلك ظهور التشريعات المدنية في وجه التعاليم الدينية، مما دفع البابوية إلى عقد مجمع ترنت الذي تمخض عنه عملية إصلاح داخلية. فبعد أن كان البابا هو الحاكم المطلق داخل البابوية، عمل على تنظيم البابوية على شكل هيئات إدارية يفوض فيها البابا بعض صلاحياته إلى هذه الهيئات التي عرفت بالمجامع الرومانية. وهكذا يتولى البابا الاختصاص في الشؤون الروحية مقابل تفويض أحد الكاردينالات في الشؤون الإدارية الداخلية والمتعلقة بالأمور القضائية داخل البابوية، في حين يتولى آخر الشؤون الخارجية التي تقوم على إدارة كافة المفوضيات التي قام البابا بإرسالها إلى كافة البلاد على شكل سفراء، في سبيل تنظيم أوضاع الكنيسة الكاثوليكية الدينية والسياسية الخارجية في تلك البلدان. وبالرغم من حالة الجمود التي دخلت فيها البابوية أثناء وجودها في مدينة أفنيون، إلا أنها تمكنت من التحول إلى أحد مراكز النهضة الإيطالية، حيث ظهرت النهضة البابوية التي امتدت من الانشقاق الغربي إلى عصر الإصلاح البروتستانتي بداية القرن السادس عشر الميلادي. وقد اعتلى السدة البابوية 14 بابا، أطلق عليهم اسم باباوات عصر النهضة، وفيها تطورت البابوية بشكل كبير، حيث اتخذت البابوية لنفسها مكانة مميزة في الدبلوماسية الأوروبية، وتم اللجوء للبابا للتحكيم في النزاعات التي تنشأ بين القوى الاستعمارية المتنافسة. وبعد أن انتهت مرحلة الخلافات السياسية والانشقاقات، سادت مرحلة جديدة من التطور في الأدب والثقافة والاختراعات العلمية، التي قادت البابوية إلى إنشاء مكتبة الفاتيكان في عهد البابا نيقولا الخامس. كما قام البابا سيكستوس الرابع ببناء الكنيسة السيستينية، التي تعتبر من أكبر كنائس الفاتيكان، وتشتهر بمعمارها الفريد المستوحى من معبد سليمان في العهد القديم. وقد بدأ البابا يوليوس الثاني في تشييد كنيسة القديس بطرس فوق كنيسة القسطنطينية، التي بناها الإمبراطور قسطنطين في القرن الرابع الميلادي، على موقع الضريح الذي دفن فيه القديس بطرس. ثم شرع البابا بولس الثالث ببناء الفاتيكان، وقدم البابا غريغوري الثالث عشر تقويمه المسمى التقويم الغريغوري، وقد تم استخدام هذا التقويم بعد أن ثبت وجود فارق 11 يوما في الاعتدال الربيعي للتقويم الجولياني المستخدم سابقا. وقد قامت البابوية في هذه الفترة بتأسيس العديد من الجامعات الأوروبية كجامعة باريس وفلورنسا وميلان. أدان البابا بنكة الرابع عشر أفكار الفيلسوف الفرنسي مونتسكيو والواردة في كتابه روح القوانين. أما البابا كليمنت الثالث عشر فقد أدان حركة التنوير التي نادت بالتخلص من استبداد الحكام والكنيسة.
ثم انتقلت عملية الصدام مع السلطة البابوية إلى مناهضتها علنياً، وخاصة في فرنسا التي اندلعت فيها الثورة الفرنسية سنة 1789، فأصبح الصراع مفتوحاً بين الدولة المدنية والبابوية. واعتبر البابوات أنفسهم سجناء الفاتيكان بمحض إرادتهم لحين وضع حد للتدخل في سلطة البابا. واستمر النزاع مع السلطات الإيطالية حتى سنة 1929، حيث تم توقيع معاهدة لاتيران بين البابا بيوس ال11 والحكومة الإيطالية بإقامة دولة مدينة الفاتيكان داخل مدينة روما كدولة مستقلة بذاتها بزعامة البابا. منذ ذلك الوقت أصبحت البابوية لا تمثل اليد العليا في السلطة، بل أصبحت خاضعة للسلطة السياسية التي رافقتها التغييرات المتوالية، مما دفع البابوية إلى الانخراط في هذا التغير الدائم بما يتوافق مع مصالحها ومكانتها. بقي أن نقول أنه بالرغم من التأثيرات الكبيرة التي أحاطت بمكانة البابوية وصلاحياتها، إلا أنها هي صاحبة الحق المطلق والوحيد على القرارات الدينية والعقائدية التي تخص المسيحية الكاثوليكية، كما أن لها تأثيرا على كثير من القرارات السياسية في الغرب الأوروبي. يتبين مما تقدم أن البابوية لم تكن موجودة في الديانة المسيحية أو في التنظيمات الإدارية الرومانية، وأنها ظهرت نتيجة للانتشار الواسع الذي حققته المسيحية على أراضي الإمبراطورية، مما فتح المجال لها لإيجاد تنظيم يحاكي النظم الرومانية السائدة، مما أدى إلى إيجاد التنظيم الكنسي الذي يترأسه البابا. وهكذا بدأ المركز البابوي يأخذ مكانته في الحياة الدينية والسياسية. لقد ظهر منصب البابا كامتياز خاص لرأس الكنيسة في روما، وفي الوقت نفسه هو أسقف وبطريرك روما، أي إنه أب لجميع الأساقفة في الغرب الأوروبي، حيث استمد البابا مكانته هذه من أهمية مدينة روما كعاصمة للعالم الروماني. وهكذا شكل منصب البابوية سلطة بارزة وقوية في الغرب الأوروبي، نتيجة للمكانة التي بدأ يرتقيها أسقف روما، وبسبب تعاظم ثروة أسقفية روما بما ملكته من المنح والهبات. هذا بالإضافة إلى أن سقوط روما وانهيار الإمبراطورية الرومانية أمام الغزو الجرماني سنة 476 جعل بابا روما يقف وحيدا لا ينافسه أي قوة في الغرب السياسي. وقد ادعى البابوات أنهم أصحاب السلطة العليا والوحيدة على المجتمع المسيحي، فأصبحوا يقضون في الخصومات والمنازعات التي تجري بين الكنائس المختلفة من جهة، وبين الرعية من جهة أخرى، كما أنهم يستفتون في كل الأمور. وهكذا ظهر البابا بمثابة الحاكم الأعلى. لقد كان لتعاقب الكثير من البابوات من أصحاب النفوذ القوي على الكرسي البابوي دور كبير في تعزيز مكانتهم في الغرب الأوروبي، وخاصة بعد أن أصبح البابا خليفة للقديس بطرس الذي سمي زعيما للرسل، الذي نقل زعامته للبابا. بالرغم من أن منصب البابوية قد حقق مكانة عالية في الحياة الكنسية للمسيحيين الكاثوليك، إلا أنه وقع في أغلب الأحيان في صدام مباشر مع السلطات السياسية، نتج عنها انتقال البابوية للإقامة في مدينة أفنيون الفرنسية، وما نتج عنها من حدوث الانشقاق الغربي في الكنيسة الكاثوليكية. أدت إقامة البابوية في أفنيون إلى ظهور عصر النهضة، وما رافقها من تطور في الأفكار الحرة، ومهاجمتها لتسلط رجال الدين والكنيسة على حياة الأفراد والمجتمع. تطور عصر النهضة فيما بعد إلى نشوب حركة إصلاح ديني شامل في التعاليم والممارسات الدينية، نتج عنها ظهور الكنيسة البروتستانتية والكالفينية والأنجليكانية، مما تسبب في سقوط هيبة البابوية التي دخلت في صراع مفتوح مع السلطة المدنية، بلغت ذروتها بنشوب الثورة الفرنسية. لقد أدى هجوم الأفكار الثورية على البابوية إلى استمرار حالة النزاع والصدام مع الدولة المدنية، حتى تمكنت البابوية من إقامة دولتها المستقلة في دولة مدينة الفاتيكان سنة 1929.